من عزة الرفقة. وما نرجو لأنفسنا من عيش كريم وانتصار. إن ثقتي بالله عز وجل ثقة مطلقة بلا حدود. كما أثق ضعيف بما يواجه الوطن من مخاطر. فلنعمل معا بنية صادقة وإصرار على تحقيق النجاح. نستعيني رفعة الوطن ومصلحة الشعب. أجد شكري وتقديري واحترامي للجميع. حفظ الله مصر وحفظ شعبها الأبيض.